مساء الخير عليكم. كما وعدتكم الوصفة راهي قدامكم. جبت لكم la recette تاع هاد الاساور ولا كيما تحبوا سميوهم، يجوا بزاف بنان، هش هش طراي، يذوبوا في الفم تاع قهوة حليب. تحبوا تحطوهم في العراس، تحبوا اي مناسبة عندكم، يسلكوا بزاف سهلين ويقطعوا تانيك. بالنسبة للمكونات، عندي 250 غرام تاع مارغرين، خدمت انا بفلوريال. عندي نص كاس تاع السكر، الكاس هذاك نشربوا فيه الماء كو شفتوه عادي، نص كاس تاع السكر، مغرفه تاع المعجون، المعجون يبنن الصابلي. عندي كاس خليط ما بين الكاوكاو والجلجلان. عندي نص كاس تاع حلوة الترك. نخلط كلش ونضيف بيضة كاملة مع صفارين تاني، كنخلطو مليح حتى تولي كريمة ويخفف المزيج تاعي. ضفت لها 3 مغارف تاع مايزينا، مغرفه تاع la vanille، ونص مغرفه قهوة pardon تاع la levure. ما ديروش بزاف الخميره باش ما تفسدش la forme تاع الحبة. نلايم بالفرينه حتى نتحصل على عجينه تكون متماسكة، ما تنشفوها بزاف تجيكم تتشقق، ما تجروها بزاف تجيكم تلصق في اليد. وزنتهم على 40 غرام، حربشتهم، درتهم انا في هذا ال moule. تحبوا اذا عندكم moule تاع سيليكون ديروها في moule تاع سيليكون كيما تحبوا، ولا تحبوا carrément ديروها ni moule ni والو، ديروها كعيكعات وحطوها طيب. وشنو، ما تغفلوش عليها parce que ما تاخذش بزاف وقت في الطياب، ما فيهاش حاجة vraiment اللي تستاهل ولا اللي تسحق يعني طياب كبير. 20 دقيقة وطفيو عليها هكا تحمر لكم تحميره غير خفيفة برك. بعد دهنتها بالمعجون ونرمدها في الكاوكاو. هذا الكاوكاو راهو بقشورو، محمص ومرحي. كي رحيتو غربلتو، نحيت منه هذاك الرقيق باش يبقى غير هكذا، يبقى بحبيبات تاع الكاوكاو متناسق قد الحبة قد ختها. voilà، هكذا نعمرها très bien بالكاوكاو. après انا زدت رشيتها رشه خفيفة بالسكر الناعم ودرت لها هذيك الوريقات تاع الشوكولا. تحبوا ديروا لها زيكزاك ولا كيما تحبوا نتوما، la décoration تبقى ليكم. شوفوا بزاف سهله، facile ماسيل، تعتمد بخدمتها في دقيقتها في وقفه تخدموه. J'espère يكون عجبكم، surtout تسيوه parce que هايل، على بالي بلي حتولوا مدمنين عليه. قال غير نقول لكم تلاقاو d'autres recettes. abonnez-vous باش هكا يلحقكم كامل جديد، وخلوا لي petit commentaire.